بنتكلم على الموضوع كريتيكال جدا، موضوع خطر جدا، موضوع خطير بجد. بين الشخير وحدوث تلف في الشرايين السباتيه. عيان الشخير ده عيان كل الانف والاذن. انا ببقى عارف ان العيان ده هيخش يقول لي انا عندي مشكله شخير وعندي مشكله توقف في النفس، ارتفاع في ضغط الدم ومشاكل في القلب. فترات تغيير الفصول دي فترات كارثيه. بينام ومش قادر يتنفس. اهلا بيك في عالم الجيوب الانفيه. الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. الحقيقه طبعا الشخير موضوع حتى بيزعجني هنا في الاستوديو، يعني انا وانا قاعد بتفرج على الفيديو انزعجت واحنا صاحيين وتمام امالي، يا نهار ابيض. ده لو واحد بقى جنبك فعلا في رحله ولا في عربيه ولا في اي حاجه مشكله جامده جدا. الشخير كمان مشكله مع السمنه المفرطه، لانه الاثنين يعني لو الانسان عنده عيوب معينه في مجرى الهواء وبيشخر بسببها، او مجرى التنفس وبيشخر بسببها، وبالاضافه لكده فاكتور السمنه اضيف له كمان، هيبقى زي ما بيقولوا ضربتين جامدين في الراس، يعني ضربتين جامدين يخلوا الانسان يشخر. وهنا الشخير والسمنه خطيرين جدا، لانه اللي عنده مشكله مسببه له شخير هو عنده مشكله في دخول الهواء، فعنده مشكله كبيره جدا في وظائف التنفس، اعتقد كده. فلما يجي يقبل على انه يخسس نفسه سواء بانظمه غذائيه او في اي حاجه ثانيه او عمليه، وظائف التنفس عنده فيها مشاكل اساسا، الاكسجين مش داخل جسمه كويس، فبالتالي هيبقى التخسيس عنده فيه مشكله، ولذلك اللي عندهم شخير وعندهم سمنه ممكن جدا يكون الشخير ده لاند مارك مهم ننتبه ليه جدا. إنه مش هينفع حتى نعمل تخسيس بعمليه وندخله غرفه العمليات والتخدير وهو عنده انسداد في مجرى الهواء، الا ما يتظبط نشوف الموضوع في ايه بالتالي يعني. بس خلينا نقف قدام الشخير والسمنه، اصل دي قضيه خطيره جدا جدا ومخيفه، لانها بتاثر على الصحه طبعا، ضغط، ضربات القلب السريعه، عدم اتزان الكهرباء بتاعت القلب، كل ده ريكوردد له علاقه ب ما يسمى بالسليب ابنيا سندروم او متلازمه الانسداد الهوائي. تعالوا نتكلم في هذا الموضوع مع ضيفي العزيز، القيمه العلميه المتميزه وصاحب الاداء الرائع والعرض العلمي المتميز، الاستاذ دكتور هشام ابراهيم. اهلا بيك يا دكتور هشام بيه. اهلا يا دكتور، نورنا في الناس الحلوه. ربنا يخليك. موضوع مهم على فكره، السمنه والشخير. احدى حالاتك موجوده معانا النهارده هي الاستاذه الحاجه انشراح احمد حسن، صح كده؟ ايوه. ازيك يا حاجه انشراح؟ اهلا بيك يا دكتور. منورانا وسعيد جدا بزيارتك. الله يكرمك. ليكي قصه مهمه، قصتين الحقيقه مهمتين اللي يهمنا فيها الجزء بتاع الشخير، فهنسمع بقى الاول القصه كده باختصار من الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، وندخل في سؤال كلاسيكي، هل في علاقه بين الشخير والسمنه؟ سؤال كلاسيكي. طبعا السمنه سبب من ضمن اسباب كتيره جدا لموضوع الشخير. السمنه وزياده الوزن بتعمل ضيق في مجرى التنفس، ومجرى التنفس لما يضيق يبتدي يعمل لي الشخير، لكن بطريقه غير مباشره. ليه بقى؟ لان الضيق اللي بيحصل في مجرى التنفس بسبب السمنه، بسبب الدهون بتبقى موجوده في كل حته في الجسم، واكيد طالما موجوده في كل حته في الجسم هتبقى موجوده داخل الانف، داخل البلعوم، داخل الحلق، وده بيعمل ضيق في مجرى التنفس. لكن هنا الحقيقه احنا عندنا نقطه في منتهى الاهميه، هذا الضيق اللي بسبب السمنه ما هواش ضيق وقتي، ما هواش حاجه تمبراري لمده شهر شهرين ثلاثه، ده ضيق بيبقى موجود سنوات طويله. هذا الضيق اللي موجود في مجرى التنفس بسبب السمنه اللي موجود لفترات زمنيه طويله، سنين، يعني عيان السمنه عيان مريض مزمن بسبب بيؤدي الى ايه؟ بيؤدي الى تغير في الشكل التشريحي لمجرى التنفس. فتره زمنيه طويله
دخول وخروج الهواء بطريقه غير سويه بسبب النيجاتيف بريشر الموجود جوه، بيؤدي الى ان يحصل تغير تشريحي. التغير التشريحي ده الحقيقه احنا بنشوفه في شكل كل جزء من اول الانف لغايه الحلق لغايه منطقه الحنجره. بنشوف شكل ايه؟ بنشوف ان الغضاريف ابتدت تتضخم، بنشوف ان سقف الحلق ابتدى يحصل فيه ترهل، بنشوف ان منطقه اللهاء او الجزء بتاع اللهاء ابتدى يحصل فيه استطاله ويحصل فيه تضخم، بنشوف ان مجرى التنفس في عيان السمنه، وبنشوف اللوز ابتدت تتضخم جدا، اللسان ابتدى يتضخم، الى جانب ان السمنه نفسها بتعمل ضيق. كل الحاجات دي كلها مع بعض بتعمل لي ضيق في التنفس، وتعمل لي شخير، وتعمل لي خنقه، وبتدخل لي العيان في مراحل سيئه جدا. عشان كده احنا بنقول دايما ان عيان السمنه السمنه ما بتؤثرش تاثير مباشر على الشخير والخنقه، لكن تاثير غير مباشر. عايزين نقول ايه كمان؟ عايزين نقول حضرتك لو جيت مقارنه بالست الحامل بيحصل فيها نقول يعني ايه تضخم، وبتزيد وزنها في اخر 3-4 اشهر حمل. ولكن السؤال المهم جدا، هل الحامل في ال3-4 اشهر حمل الاخرانيين هل بيحصل لها شخير؟ ممكن، لكن هو السؤال المهم هل بيحصل لها ضيق تنفس، بيحصل لها اختناق؟ ما سمعناش ان في واحده حامل بتتخنق وهي نايمه، او بيحصل لها صوت شخير فظيع وهي نايمه. واكبر دليل على كده ان ساعه ما تبتدي تقوم بالسلامه وتولد من تاني يوم، اذا كان في شويه شخير صغيرين بيروحوا في لحظه. ولكن السمنه، عيان السمنه لو خس هيفضل يشخر ويفضل يتخنق. ليه؟ لان ابتدى يحصل بيرمننت، تغير دائم في منطقه الحلق، منطقه التنفس بتفضل موجوده حتى لو خس. وهي دي الحقيقه نقطه مهمه جدا. في ناس مش تخان قوي عندهم شخير. بالظبط. في ناس وزنهم طبيعي وبيشخروا. بالظبط. بالظبط. يعني الناس بقى دول اللي هم وزنهم طبيعي ويشخروا، ده بيبقى عندهم مشكله في مجرى التنفس، بمعنى ان عنده اعوجاج في الحاجز الانفي، عنده تضخم في الغضاريف، عنده لحميات، عنده التهابات في الجيوب الانفيه، عنده حساسيه. ما كل الكلام ده بيعمل ضيق في مجرى التنفس في الانف. عنده لوز متضخمه كالعاده، عنده لسان متضخم، عنده مشكله في الفك. كل اللي انا قلته دون، وعيان بتلاقي حضرتك سمارت ورفيع مش تخين. فاذا السمنه في حد ذاتها ما هياش سبب اساسي للشخير، ولكن سبب غير مباشر بسبب ما تؤديه الى التغير اللي بيبقى موجود داخل الحلق. كوفاكتور، عامل مساعد. بالظبط كده، عامل مساعد، يعني بالزبط. عامل اضافي مساعد بيؤدي الى يعني ده وممكن تكون هي السبب الوحيد. يعني يكون واحد ما عندوش اي حاجه غير ان هو وزنه زياده مثلا، ممكن وزنه زياده ويؤدي الى شخير. لازم لا ابدا ما يوصلش مرحله ابدا لازم يبقى معاه الكوفاكتور زي ما حضرتك قلت كده تاني. مشكله في الحلق، مشكله في الانف، مشكله الاثنين يجتمعوا بعض يؤدوا الى الشخير. طيب ست انشراح، انا عايزك تحكي لنا بقى قصتك المرضيه. هي فيها كذا جانب، بس احنا عايزين نركز على الاول على جانب ايه حكايه الشخير بقى معاكي؟ هو انا ما بعرفش انام، كنت ما بعرفش انام. وكل على ما اروح للدكاتره يقولوا لي انت لازم لك عمليتين. فقلت لهم ماشي، يعني يعملوا لي العمليتين. يقولوا لي لا روحي خسي. او دكتور تاني يروح مديني بخاخات واستمر بالعلاج 1-2 واتابع معاه، وفي الاخر في النهايه اروح له يقول لي لا روحي المستشفى. طب اسيبه واروح المستشفى يقول لي انت لازم لك عمليتين. انا ما بقتش اعرف انام خالص، وبقيت اكره الليل يجي عليا. ما اعرفش انام، اقوم مفزوعه من النوم، اقوم بشرقه. بقى يجي لي يعني ارتجاع السيل الحمضي يجي لي واقوم من النوم مخنوقه. دي حاجه ثانيه كمان. وشرقه. فبقيت خلاص انام وانا قاعده. وزنك كان زايد؟ وزني كان زايد. كان كام؟ كان 110 كيلو. وانت دلوقتي كان 110 الحمد لله 86. هنتكلم عن حكايه الوزن دي شويه كده، بس الاول نتكلم على الشخير قصته. تمام. جيت مفيش خنقه طول الليل، خنقه ما اعرفش انام، على مخده. نايمه قاعده، مفيش راحه في النوم خالص.
بقيت حسيت اللي انا ايه، نفس عمال يتكتم وخلاص هيجي لي اختناق بالليل يعني. تمام. فقاعده كده قدام التلفزيون لقيت الدكتور الله يكرمه الدكتور هشام، يعني عباره عن بيحكي قصتي كلها وكل الاعراض اللي عندي، وجايب حالات عاملها زيي بالظبط. فعند ما شفت الدكتور هشام اكن انا كنت في بحر غرقانه بلا شك طبعا هنحسن الحاله العمليه الخاصه بالشخير، واللي حسن حالتك اكتر ان انت خسيتي كمان. فده ساعد يعني، ده مع ده ساعده كتير قوي، بس كل واحد لوحده ما كانش ينفع يعني. لا وزنك الزياده كان خطر عليك، الشخير الانسداد واعوجاج حاجز الانف وتضخم اللوزتين وارتخاء سقف الحلق، ده كان عندها الادوار كلها فيها ادوار. والحمد لله دكتور والله level. يعني الحمد لله، وخشونه الركب. لا سيبك من ماشي، خلينا اثق ده احنا عايزين يعني نجيب كونسلت ونقعد. يعني اتحسنت عن الاول طبعًا بكتير طبعًا. الحمد لله فضل من ربنا. قولي لي حكايه الشخير دي، كان حد بيشتكي من البيت فيها؟ يعني القريبين منك بيسمعوا صوتك وانت اولادي والله اولادي بيتخضوا عليكي؟ طبعا بيتخضوا عليا، ولما اقوم بالليل مفزوعه كنت بتقومي كلهم كلهم يجوا لي جري، لان انا بقوم مفزوعه بشهقه جامده بصوت عالي. اقوم جاريه كده الحكايه دي يجوا لي بدأت جري. من قد ايه حكايه الشهقه الجامده والصوت العالي والقيام المفزوع؟ كام سنه كده؟ يعني هي كل مدى وكانت تزيد. بس بدأت من وانت عندك يعني، من وانت مثلا ايه، في الثلاثينات مثلا، في الاربعينات؟ لا في الاربعينات. في الاربعينات في الاربعينات بدأت موضوع الشخير، وبدأ ايه كل مدى ويزيد كل مدى ويزيد كل مدى ويزيد كده يعني. كنت بتصحي من النوم مصدعه؟ بتصحي من النوم عندك صداع؟ مصدعه. انا ما كنتش بعرف انام. كنتش بعرف انام، كنت اكره الليل يجي عليا والله يعني. الحمد لله فضل من ربنا. كنتش اعرف انام خالص يعني. انام مثلا وانا قاعده كده ساعه ساعتين، لدرجه ان انا من كتر نومي وانا قاعده جالي خشونه في الفقرات من هنا كده. الحمد لله. الرابط ما بين الشخير وانسداد التنفس، السليب ابنيا يعني، وحكايه الضغط وحكايه اضطراب ضربات القلب يمكن مش واضح عند الناس، فعايزين نقربها شويه. والله حضرتك دي اخر ابحاث النهارده ابتدت تقول ان عيانين الشخير لما بنفك لهم السده بتاعتها بيبتدي يتحسن. تعرف حضرتك ان عيان الشخير بيبقى عاده بيشتكي بضغط، بيشتكي بمشاكل في القلب سواء ذبحه او سواء تضخم في عضله القلب لغط. كل الكلام دون بسبب ان الريزيستنس اللي بتبقى موجوده جوه او المقاومه بتاعه سريان الدم جوه الشرايين. احنا النهارده لما بنفكله وبنريحه بنساعده على ان دخول وخروج الهواء بسهوله، بنريحه على ان الاكسجين يوصل لكل حته في جسمه. النهارده انت بتريح عضله القلب ان هي تضخ، بتريح الضغط الدم بتاعه، بدل ما كان هو بيضخ وقدامه في ريزيستنس او مقاومه ابتدى الموضوع يبقى اسهل. الكلام ده كله انا اقول لحضرتك على حاجه، يعني لاحظت ان عيانين الشخير عندي تقريبا بيجوا لي بعد 10 ايام من العمليه كلهم خاسين من 5 ل 10 كيلو. اكسجين دخل الى جانب ان هو نفسه اقدامه على الحياه. هو في قاعده مهمه، هو دي بقى ده جزء عندنا برضه في الشغل، انك عشان تخس لازم تنام كويس. فهو ما كانش بينام كويس بالظبط. لما يدخل الاكسجين وتتفك السده هينام كويس فيبدا يخس. النوم مهم جدا للخسسان على فكره، الناس بتستغربوا يعني الناس. والراحه النفسيه طبعا راحه العيان النفسيه انه بيبقى مرتاح بعد العمليه، مرتاح خلاص ما بقاش عنده الضغط العصبي، ما بقاش عنده التنشن، ما بقاش عنده الزهق والخنقه والعصبيه ترفع الضغط وتخليه مش عايز يخس. هو نفسه مش عايز ومش قادر يخس. انت اسعدتنا النهارده بهذا الحوار الممتع كالعاده. نورتي حاجه شراح، وسعيد جدا اولا نجاحك في انك تتخلصي من موضوع الشخير والسده التنفسيه وصعوبه التنفس. كمان اكيد سعيد جدا بانك انت اجريتي عمليه تكميم، دي قصه ثانيه بقى. الحمد نشوف مين الزميل اللي عمل لها التكميم، نقعد برضه نشوف تجربه جميله قوي جدا. الحمد لله. والصحه، وكمان اللي عاجبني ان انت بحثتي عن كل ده وانت
يعني في سن جميل، يعني السن ده سن الشباب، الحمد لله. سن الشباب، انت لسه شباب ولسه هنشوفك يمكن الله يكرمك. كمان اكثر شبابا الفتره اللي الله جايه. يكرمك. ضيفي العزيز القيمه العلميه الكبيره الاستاذ دكتور هشام ابراهيم، نورتني وشرفتني. ضيفتي العزيزه الحاجه انشراح احمد حسن، نورتينا وشرفتينا. شكرا يا دكتور. وخلي بالكم الشخير هي او صعوبه التنفس اثناء النوم او صوت الناس اثناء النوم مشكله صحيه خطيره جدا، تنبهوا ليها ارجوكم، لان كثير من الناس شايف ان الموضوع يعني حاجه خلاص انا مستسلم له، ايه يعني بشخر هعمل ايه يعني؟ لا لا لا، القصه علميا لها خطوره ولها علاقه بامراض وثيقه جدا. وزي ما احنا النهارده ربطنا بين الشخير والسمنه، الشخير والضغط، الشخير واضطرابات كهربة القلب، الكلام ده مهم جدا، وخليكم دايما معنا سلام. متى نعتبر ان هذا الشخص يعاني من ضعف جنسي؟ ده اول سؤال. والسؤال الثاني الضمني، اسباب الضعف الجنسي الاكثر شهره. احنا بنقول ان احنا الشخص ده غير قادر على بدايه او استكمال العلاقه الجنسيه بشكل مرضي ليه وللطرف الثاني او الزوجه في اكتر من 80% من مرات العلاقه الزوجيه، مع بدايات يعني ادوات الفحص او الاشعاعات الجديده او الحاجات الطبيه الحديثه، بدانا نشخص الاسباب العضويه اللي ما كانتش باينه، فرفعت نسبه الاسباب العضويه الى 50%، و50% الاسباب النفسيه. الضعف الجنسي يبقى مشكله كبيره جدا اذا لم تحل، ومشكله تنتهي وتختفي اذا ذهبنا للمتخصص واوجدنا الحل.